السلام عليكم، معكم خالتكم. نبداو. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء هو السميع العليم. ومن بعد هاد الوصفة ديال السكر ديال مالين كوزيمار اللي باغي يطيح السكر، والله العظيم الا مجربها على نفسي، وحق الله الا مجربها على نفسي. فيها ورق الزيتون، ها هما مغسولين ناضين ممسوحين، درتهم في هاد القياس، درتو في البراد. زدت شوية اليازير هو هذا، وخويت عليه الماء طيب ويتشحر مزيان. هاد الجوج كيتشحروا مزيان، تشحروا مزيان وخليهم تيدفاو، وزيدي عليهم مرد الدوش شوية. غادا تشوفي المرد الدوش شحال، انتي ديري قياسك. انا هادشي اللي كندير، والله القسم، والله القسم الا مجربه على نفسي، وهبطت ليا الخزان وبزاف المشاكل تحيدت. هما مرد الدوش كنشريها بحال هكا وكنخليها بحال هكا، هاد القياس هو اللي كندير. ولكن هاد البراد راه كيهز، يعني كيهز فيه زعما كيهز الماء واحد يطرو لاروب بحال هكاك كيعطيني. كنولي ندخل شوية ونشرب كاس الصباح كاس في الليل، والله العظيم الا كيطيح السكر والخزان. هانتي شحال ولا عندي ديال الخزان، هادو التحاليل درتهم général، والخزان هانتي شتيه شحال فيه شحال هبط. انا ليحاها طلبتوها من وما نعزاش في وجوهكم، جربوا وردوا عليا كومنتات.